ما كذبش عليكم، انا صراحة دابا حاليا كنحس بواحد الحزن عميق، واحد كنحس بان تغدرت، لان هذا الغدر. العرس ديالي البارح كان البارح، وباقا بالحنه ديالي ها هي، يعني ما دازتش حتى 24 ساعة حتى كنتصدم بحالي بحالكم. راجلي كنعرفو مده هادي من 2018 فاش تعرفت عليه، ودرنا الخطوبة في 2022 في الاخر ديالها، وديما ديما ديما كان le contact انا وياه يوميا، كنهضروا 24 ساعة على 24 ساعة، يعني شي حاجة اللي غتخليكم تشكوا ولو ذره ما كايناش. كنتفاجئ بحالي بحالكم ديك البنت اللي اتصلت بالصحافه وكتقول لهم انا كنتفاجئ براجلي عريس، فانا ما كنتش عارفاه مزوج نهائيا نهائيا، ما عرفتوش مزوج. عرفتو مزوج بك لان حنا سولنا هنا في المغرب وكلشي ما دايرش l'acte. donc حنا كون كنت انا عارفو مزوج بك ولا حتى ب 0.1% غادي نتجرأ حتى انني نقول ليه السلام. انا ماشي تربيه هذوك وما تربيناش هكا. تبارك الله عليك وبرافو عليك اللي بقيتي صامده وانك شفتي داك المنظر وشفتيه معايا. انا ما دايرة حتى شي حاجة اللي كتحشم باش انني نبقى مخبيه وما نهضرش. كنت قلت في واحد المنبر اعلامي ما بغيتش عرسي يتصور، ما بغيت حتى لقطة في عرسي تخرج، كنت قلتها لكم وانا داكشي اللي كنت باغا البارح. ولكن مع ذلك تحط العرس، وشوفوا سبحان الله كل ما تحطش هذا العرس هذا ما كانش ديك البنت غادي تطلع غادي تشوف السيد اللي معاها. انا عرسي درتو بالطريقة اللي انا تمنيتها، يعني كنت دايرة واحد 12 طبله والناس الاقارب اللي كانوا معايا. اثنين ان شاء الله غادي نبدا في المسطره القانونية ديال باش اننا نحبسوا هادشي هذا كامل.